بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم لجين الحكيل، عضو هيئة تدريس في كلية الحقوق والعلوم السياسية في جامعة الملك سعود، وعضو في لجنة المرأة في مجلس شؤون الأسرة، وباحث الدكتوراه في مجال الوعي القانوني. أشكر مستشفى الملك فيصل التخصصي على دعوتي اليوم للحديث عن نظام الحماية من الإيذاء وطرق التبليغ ودور لجنة المرأة في مجلس شؤون الأسرة في منظومة حماية المرأة من الإيذاء. بداية، موضوع العنف ضد المرأة هو موضوع عالمي. كثير من الدول اتخذت خطوات للحد من هذه الظاهرة، ومنها ولله الحمد المملكة العربية السعودية، بداية من الاعتراف بالمشكلة، ومن ثم كتابة النظام وصياغته ونشره، وبعدها يأتي مجال تطبيق النظام. وتطبيق النظام في البداية يجب أن نستهدف الوعي لدى الأفراد، ومن ثم تدريب جميع العاملين على تطبيق النظام. وبعدها يجب أن نحرص على أن جميع الجهات تتكاتف سويا للحد من هذه الظاهرة. فبداية بس أحب أحكي شوي عن كيفية التبليغ عن الإيذاء. ممكن يتم التبليغ من أكثر من طريقة، سواء عن طريق المستشفيات، المدارس، الشرطة، لكن في النهاية الجهة المسؤولة عن بلاغات الإيذاء هي الحماية الاجتماعية في وزارة العمل والتنمية الاجتماعية. الحماية الاجتماعية تستقبل البلاغات بطريقتين: إما الاتصال على 1919 وهي الطريقة الرئيسية خط الحماية، أو الحضور شخصيا. لكن حتى مع الحضور شخصيا يطلب من المشتكي الاتصال على 1919 وأخذ رقم للبلاغ. بعدها يتم تصنيف الحالة، هل هي حالة حرجة أو حالة غير حرجة. إذا كانت حالة حرجة تستدعي تدخل مباشر، في هذه الحالة يتم التواصل مع الشرطة. أما إذا كانت الحالة غير حرجة ففي هذه الحالة يتم الإحالة إلى الأخصائيات الاجتماعيات للنظر في الحالة ومساعدتها. في الحالات الحرجة يمكن أيضا إحالة المبلغة أو الشخص المتعرض للإيذاء إلى دور الحماية. دور الحماية تستقبل النساء التي ليس لديهن أطفال أو لديهن أطفال أقل من عمر 17 سنة. في حالات أخرى ممكن توفر لجنة الحماية مبلغ مستقطع لتمكين العميلة من استئجار مسكن. دور الحماية توفر جميع أنواع الدعم، بما فيها الدعم المادي والنفسي والمهني، وأيضا مواصلات وأخصائيات اجتماعيات لمرافقة العميلة في حالة حاجتها لحضور الجلسات في المحكمة. بعد التبليغ يجي موضوع اللجوء للقضاء. في أي حالات يتم اللجوء للقضاء؟ يتم تقسيم الحالات إلى الجرائم الكبرى والجرائم الغير كبرى. الجرائم الكبرى هي الموجبة للتوقيف: إذا أدى العنف إلى زوال عضو، تعطيل منفعة أو جزء منها، مثلا فقدان يد، فقدان بصر لا سمح الله، فقدان سمع لا سمح الله. وأيضا إذا كانت مدة الشفاء لا تتجاوز 15 يوم، في هذه الحالة يتم إحالة القضية إلى النيابة العامة ومن ثم إلى المحكمة الجزائية ما لم يتم التنازل. أما في الحالات الأخرى هنا تخير العميلة ما بين الصلح واللجوء إلى القضاء، فهي لا تلجأ القضاء إلا إذا اختارت ذلك. ففي بعض العميلات يختاروا اللجوء للقضاء، وبعضهم يفضلون عدم اللجوء للقضاء وعدم إيقاع العقوبات الجنائية. أما إذا حصل قصور بأي جهة، سواء المستشفيات أو دور الحماية، أو أحيانا يحصل قصور غير مقصود أو ما يصير فيه تجاوب كافي مع العميلة، أو تواجه صعوبة لا يمكن حلها، في هذه الحالة الجهة المسؤولة هي هيئة حقوق الإنسان. هيئة حقوق الإنسان تعتبر جهة رقابية تحرص على جميع الجهات الحكومية أنها تؤدي عملها في موضوع حقوق الإنسان. هذا بالنسبة لطريقة التبليغ. أما بالنسبة لدور لجنة المرأة في مجلس شؤون الأسرة في هذه المنظومة، فمجلس شؤون الأسرة هو أصلا أسس في عام 1437 لتعزيز مكانة الأسرة كنواة الأساسية في المجتمع السعودي.
مجلس شؤون الأسرة يرأسه وزير العمل، وفيه ممثلين من جميع الوزارات اللي لها علاقة في الأسرة. إحدى لجان المجلس هي لجنة المرأة. لجنة المرأة تعمل على دعم المرأة وتمكينها من خلال تبني مبادرات وبرامج ورسم سياسات وبناء شراكات لبناء قدرات المرأة. تعمل لجنة المرأة على عدة مسارات، مثل عمل عقد الشراكات، التوعية، الدراسات والأبحاث، التمكين. هي لا تعتبر جهة تنفيذية بقدر ما هي جهة تقدم مبادرات وتبني شراكات مع جهات تنفيذية أخرى. بالنسبة لموضوع العنف بشكل خاص، فإن لجنة المرأة تعمل على عدة مسارات في هذا الموضوع. أول مسار هو مسار الدراسات والبحوث. إحدى الدراسات التي تقوم بعملها لجنة المرأة الآن بالتعاون مع معهد الملك عبدالله للبحوث هي دراسة التكلفة الاقتصادية للعنف ضد المرأة. في هذه الدراسة يتم حساب النفقات المباشرة والغير مباشرة التي يتم إنفاقها لعلاج حالات العنف، منها مثلا النفقات لجوء الشرطة، النفقات القضائية، المستشفى، غرف الطوارئ، الأدوية التي تم صرفها، كلها يتم حساب النفقات. ما هي الفائدة من حساب النفقات؟ أولا لإعادة تعريف موضوع العنف كمسألة مصلحة عامة وليس شأن خاص. بالنهاية العنف يضرنا كلنا كمجتمع وليس الفرد المتعرض للعنف. الشيء الثاني ستساعد في إعادة توجيه المخصصات، ستبين مقدار الهدر الذي يتم في عملية العلاج، وبذلك ربما رفع النفقات في سبل الوقاية لعدم الوصول لمرحلة العلاج أو الوقاية من العنف ضد المرأة. هذا بالنسبة للبحوث والدراسات. أما في مسار التوعية فتوجه لجنة المرأة جميع الجهات سواء الحكومية ولا الخاصة ولا الجمعيات للتوعية في مجال العنف، ومنها مثلا اليوم اللي هو اليوم العالمي للقضاء على العنف ضد المرأة، وحملة 16 يوم اللي هي تمتد من اليوم إلى 10 ديسمبر اللي هو اليوم العالمي لحقوق الإنسان. استهدفت الحملات توعية بنظام الحماية من الإيذاء، توعية بنظام التحرش، بالخدمات والبرامج المقدمة، وأيضا قصص نجاح سيدات استفدنا من خدمات الحماية التي توفرها الدولة، لأنه للأسف كثير من القصص التي تنتشر هي القصص السلبية وليس القصص الإيجابية، فجدا مفيد أننا ننشر القصص الإيجابية، نستفيد من القصص السلبية ونحاول أننا نحسن الخدمات وصوتهم مسموع، لكن أيضا نشر القصص الإيجابية له فائدة للنساء نفسهم. أيضا في مسار التوعية نفذت اللجنة بالشراكة مع اللجنة النسائية للتنمية الأسرية بأمارة منطقة الرياض مبادرة اسمها مبادرة تالة المرأة. مبادرة تالة المرأة كانت موجهة للنساء في محافظات منطقة الرياض، منها الخرج، حريملة، شيقر، المجمعة، الغاط، الزلفي، ورماح. كان فيها توعية قانونية واقتصادية واجتماعية وأيضا صحية لحماية النساء في تلك المحافظات. أيضا يوجد مسار الأنظمة والتشريعات والحوكمة. لجنة المرأة الآن تعمل على إنهاء استراتيجية وطنية للمرأة، بدأت أولا برصد الوضع الراهن ومن ثم تحديد الفجوات والاستفادة من التجارب العالمية الملائمة لوضعنا المحلي، ومن ثم اقتراح مبادرات وعمل شراكات لتنفيذ هذه المبادرات ما بين الجهات المختلفة. وأخيرا عندنا مسار التمثيل الدولي والمحلي. تمثل لجنة المرأة المملكة في عدة جهات عالمية أو محليا، مثل لجنة وضع المرأة في نيويورك CSW، منظمة تنمية المرأة في منظمة التعاون الإسلامي، جامعة الدول العربية، وأيضا ستستضيف منتدى المرأة العربية الصينية، وستستضيف كذلك الدورة 39 للجنة المرأة بجامعة الدول العربية. وكما ذكرنا لجنة المرأة هي تقوم بعقد شراكات سواء مع الوزارات المختلفة أو مع الجامعات المختلفة أو مع الجمعيات الخيرية. هذا بالنسبة لدور لجنة المرأة. نستقبل الأسئلة الآن.
بالنسبة للسؤال الأول، ما هي المبادرات الموجودة لدعم القضاء على العنف ضد المرأة؟ المبادرات المقدمة كجزء من استراتيجية المرأة هي تطوير إجراءات التبليغ والتعامل مع قضايا العنف والتحرش والابتزاز. أيضا إحدى المبادرات إنشاء وحدات شرطة أسرية للنظر في مواضيع الأسرة التي تحتاج إلى تدخل شرطة. إقامة برامج وحملات توعوية في مجال الحماية الاجتماعية. إنشاء مؤسسة مجتمع مدني تهتم بالحماية الاجتماعية. برامج تأهيلية لبناء قدرات العاملين في مجال الحماية الاجتماعية. تحسين دور الحماية والإيواء، وإنشاء مرصد للحماية الاجتماعية للمرأة. تحياتي لكم ولجميع من شارك في إعداد الندوة، وبإذن الله معا يدا بيد سنستطيع الحد من العنف بشكل كبير، ونوصل إلى التوعية اللازمة للحد من العنف. شكرا لكم.